السلام عليكم اخوان، حبيت يعني انوه لكم عن افضل الاختيارات والخيارات لمشاهدة افريقيا. بطولة افريقيا تعرفون راح على ابواب، بعد كم يوم تبدي. اسهل وافضل الاختيارات هاي حطيت لكم اياها بالتسلسل اخوان. هسه هاي الباقة الرياضية، هاي الباقة المغربية، شوفوا اخواني هاي على قمر بدر. طبعا هن قنوات multi stream، اذا جهازك multi stream تشتغل عندك. شوف هسه انا هاي على مسطرة 90 الاشارة، القمر المنتصف يوتلسات 16. هذا اول خيار اخواني. شوف هاي الباقة الرياضية، هاي على قمر بدر 26 شرق. ورا منو القناة التركية TV 8.5، يعني هاي باقة تركية تنقل البطولة اخواني على القمر التركي. قمر تركي التغطية مالته قوية. هسه انا هذا همينه مسطرة قمر المنتصف الاذري، صورة جيدة ويعني جدا ممتازة، صورتها كلش حلوة. فهاي افضل خيارين، الرياضية الباقة المغربية، لكن شرط جهازك يدعم multi stream، والباقة هاي التركية على قمر التركي. طبعا ذني مجانيات ما مشفرة، لا بيس ولا ابد ولا كودات. وعندك ايضا هاي القناة الجزائرية اخوان، القناة الجزائرية على قمر النايل سات، هاي تبث 17 الى 18 مباراة على قمر النايل سات، بس كون جهازك يعني يدعم ادخال كود البيس تشتغل. هاي الكود مالتها اخواني، هاي تنقل 17 مباراة تقريبا، 18 مباراة. هاي اسهل الاختيارات اخواني اذا حبيت تتابع بطولة افريقيا. باقة المغربية جهاز HD، لكن لازم يدعم multi stream. التركية اي جهاز HD، وهاي ال programme جهاز HD لكن لازم يدعم كود البيس، تنقل 17 او 18 مباراة بهالحدود. ان شاء الله اخواني الفكرة واضحة، شكرا جزيلا.